Maintenant, on va voir la notation de Chanflès. Donc, comment je peux affecter la notation de Chanflès à chaque représentation? Donc, la première chose, كنشوف le caractère ديال l'identité. مثلا بغيت نديتيرميني la notation de Chanflès pour sigma 1. Donc, كنشوف هذا le caractère هذا ديال l'identité. إلا كان كيساوي 3. Donc, la notation de Chanflès هي T. Donc, غنسميها T. إلا كان كيساوي 2 كنسميها E. يعني مثلا كون هاد لو كاركتير ديال سيغما واحد كيساوي جوج بلاصه واحد، دونك ديريكتومون كنسميها او. و ان با كونفوندر، يعني ما تخلطوش هاد او ماشي هو هاد او. هاد او ما كيعنيش ليدونتيتي. متفقين؟ دونك الا كان كيساوي 1، دونك اون ريبريزونطاسيون مونوديمونسيونيل، دونك كندوز كنشوف لو كاركتير ديال لي زوتر éléments دو سيميتري ديال لو جروب. Donc on va voir. Donc il a عندي une représentation monodimensionnelle بمعنى le caractère ديال l'identité كيساوي واحد، كنشوف le caractère ديال la rotation بمعنى Cn en Z en général. إلا كان كيساوي زائد واحد دونك كنسميها A. إلا كان كيساوي ناقص واحد دونك كنسميها B. متفقين؟ دونك اش كيعني هاد زائد واحد؟ بمعنى بأن لا représentation راهي لي symétrique par rapport à la rotation. ناقص واحد كتعني بأن لا représentation elle est antisymétrique par rapport à la rotation. متفقين؟ المهم إلا كان كيساوي زائد واحد كنسميوها A، إلا كان كيساوي ناقص واحد كنسميوها B. أبخي كندوز كنشوف لو كاركتير ديال سيغما في. إلا كان كيساوي زائد واحد دونك كنسميها A واحد أولا B واحد. واحد أولا بي واحد على حسب الاختيار الأول، يعني مثلا كون اختاريت دونك غتكون واحد، كون اختاريت بي غتكون بي واحد. أبخي إلا كان كيساوي ناقص واحد كنسميها جوج أولا بي جوج، يعني على حسب الاختيار الأول. متفقين؟ دونك غنحاولوا أننا نابليكيو هادشي على هاد لي ريبريزونطاسيون ديالنا. دونك نبداو بسيغما واحد. دونك سيغما واحد قلنا كنبداو بلو كاركتير ديال ليدونتيتي. الا كان كيساوي واحد دونك سي اون ريبريزونطاسيون مونوديمونسيونيل، كندوز لي زوتر éléments، يعني كندوز لو كاركتير ديال لا روتاسيون. دونك غندوز لو كاركتير ديال سي دو او زد كيساوي واحد، دونك غنسميها ا. ابخي غندوز لو كاركتير ديال سيغما في، دونك غندوز لو كاركتير ديال هاد سيغما في. دونك الا كان كيساوي واحد غنسميها ا واحد، دونك كيساوي زائد واحد دونك غنسميها ا واحد. دونك لا ريبريزونطاسيون ولا لا نوتاسيون ديال سيغما واحد هي ا واحد. باينه. دونك ندوزو لسيغما 2، نديرو لا ريبريزونطاسيون ديال ولا لا نوتاسيون ديال سيغما 2. سيغما 2 عندنا لو كاركتير ديال ليدونتيتي كيساوي واحد. متفقين؟ دونك غنشوفو لو كاركتير ديال لا روتاسيون، لو كاركتير ديال لا روتاسيون كيساوي واحد دونك غنسميوها ا. ابخي كنشوف لو كاركتير ديال سيغما في، دونك لو كاركتير ديال سيغما في بور سيغما 2 هي ناقص واحد، دونك غنسمي ناقص واحد دونك غنسميها ا2. دونك غندوز لسيغما 3. دونك عندي لو كاركتير ديال ليدونتيتي كيساوي واحد، دونك غندوز لو كاركتير ديال لا روتاسيون كيساوي ناقص واحد، دونك ناقص واحد دونك غنسميها بي. ابخي غنشوف لو كاركتير ديال سيغما في، دونك لو كاركتير ديال سيغما في هو واحد، دونك واحد غنسميها بي واحد. ابخي غنشوف بور سيغما 3. دونك بور سيغما 3 سيغما 4 باردون، سيغما 4 عندي او لو كاركتير ديالها كيساوي واحد، دونك غنشوف لا روتاسيون لو كاركتير ديالها كيساوي ناقص واحد دونك غنسميها بي. ابخي غنشوف سيغما في لو كاركتير ديالها كيساوي ناقص واحد دونك غنسميها بي 2. دونك سي كلير. Donc on va voir un autre exemple, on va voir l'exemple ديال C de H. Donc C de H عنده comme élément de symétrie l'identité E, C de OZ, l'inversion et sigma H. Donc نبداو بسيغما 1. Donc sigma 1, donc قلنا كنشوفو premièrement le caractère ديال l'identité. Donc عندي l'identité le caractère ديالها كيساوي واحد، donc c'est une représentation monodimensionnelle. Donc après كندوز la rotation. Donc la rotation عندي C de OZ, le caractère ديالها كيساوي واحد. دونك غنسميها ا. متفقين؟ مي دابا ما عنديش سيغما في، دونك عندي لانفيرسيون سيغما اش. دونك الا عندي لانفيرسيون سيغما اش دونك كنشوف لو كاركتير ديال سيغما اش. الا كان كيساوي زائد واحد دونك كنسميها ا بريم اولا بي بريم.
يعني على حسب هذا لو شوا ديال لا روتاسيون. الا كان كيساوي ناقص واحد دونك كتسمى ا سكوند اولا بي سكوند. ابخي كندوز كنشوف لو كاركتير ديال لانفيرسيون. الا كان كيساوي زائد واحد كنسميها دونك ا بريم، يعني ا بريم المهم ا بريم ولا ا سكوند، المهم على حسب هاد سيغما اش ا جي متفقين اولا بي جي. الا كانت كتساوي ناقص واحد كنسميها دونك ا يو اولا بي يو. دونك بور سيغما 1 دونك بور سيغما 1 عندنا ليدونتيتي كتساوي واحد، دونك ابخي عندي لا روتاسيون كتساوي واحد دونك غنسميها ا. ابخي ما عنديش سيغما في دونك غندوز لانفيرسيون. دونك لانفيرسيون دونك غندوز برومييرمون سيغما اش. دونك عندي سيغما اش بور سيغما 1 كتساوي واحد دونك غنسميها ا بريم. ابخي غندوز لانفيرسيون دونك بور سيغما 1 لانفيرسيون لو كاركتير ديالها كيساوي واحد دونك غنسميها ا بريم جي. ابخي غندوز لسيغما 2 دونك بور سيغما 2 عندي لو كاركتير ديال ليدونتيتي هو واحد دونك غندوز لو كاركتير ديال لا روتاسيون كيساوي ناقص واحد دونك غنسميها بي. دونك ابخي غندوز لو كاركتير ديال سيغما اش، لو كاركتير ديال سيغما اش هو ناقص واحد دونك غنسميها ناقص واحد دونك غنسميها ا سكوند ولا بي سكوند. ابخي غنشوف لانفيرسيون دونك بور سيغما 2 لو كاركتير ديال لانفيرسيون هو واحد دونك غنسميها بي سكوند جي. سي كلير. ابخي لا ميم شوز بور سيغما 3 دونك بور سيغما 3 دونك غنشوف ليدونتيتي لو كاركتير ديال ليدونتيتي هو واحد دونك غنشوف لو كاركتير ديال لا روتاسيون هو واحد دونك غنسميها ا. ابخي غنشوف لو كاركتير ديال سيغما اش هو ناقص واحد دونك غنسميها سكوند. ابخي غنشوف لو كاركتير ديال لانفيرسيون هو ناقص واحد دونك ا سكوند يو. ابخي غنشوف سيغما 4 دونك هاد سيغما 4 كتساوي دونك عندي لو كاركتير ديال ليدونتيتي هو واحد دونك غندوز لو كاركتير ديال لا روتاسيون هو ناقص واحد دونك غنسميها بي. ابخي غندوز لو كاركتير ديال سيغما اش هو واحد دونك غنسميها بي دونك بي بريم. ابخي غندوز لو كاركتير ديال لانفيرسيون هو ناقص واحد دونك غنسميها بي بريم يو. دونك جيسبر انكم فهمتوا. نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.